سلام الله عليكم خياتي في الله. نرحب بالمشتركين جدد، المشتركين القدام، نقول لكم يعطيكم الصحة على التفاعل، les j'aime والكلام الحلو تاعكم. قد ما نقول لكم قد ما قليل في حقكم خياتي في الله. بديتكم الروتين هذا يوم السبت. نحيت هذيك ال calendrier تاع الجمعة كما راكم تشوفوا، دائما نحيها ونقرا ذاك الدعاء: لا اله الا الله سبحانك كنت من الظالمين. ها يا خياتي، ما أنعم الله على عبدي نعمة أفضل من أن عرف لا إله إلا الله وفهم معناها ووافقه للعمل بمقتضاها. صح وقت، فإذا عملت ضيعت وقتك فما بقى معك. صح قريتها ودايما نديرها في l'enveloppe هذه بعد ما نقراها. اول حاجة بديت بالمواعن تاع العشاء، رجعتهم لبلايصهم هيا خياتي. ومن بعد رحت للماشينه. راكم عارفين ملي جاوني سما ضياف كنت ما غسلتش الحوايج، استغليت الفرصة غسلت الحوايج حتى وصلتها ل 11 غير 10. رحت درت جواز، بطاطا، زروديه، هذيك العقدة تاع سلفتي اللي وراتها لي درتها بالرقابي والعناقيق. عندنا بزاف ما فتحناش الطاقة خياتي. هاني نشرت الحوايج وهاني وين خليت الكوزينة تتهوى، خاطر الحيط قلت لكم رجع مشمخ بزاف. موراها غسلت الماعن تاع القهوة، عمرت الماء جا خياتي راكم تعرفوا. هناكم تشوفوا راهي الوحدة غير 25. كان طابت الجواز، الزوج كان جا من برا شرا لي هذو، شرا لي ايزيس هذايا تاع الحوايج، شرا لي هذا ثاني قالوا له هذا Aigle. هايا شرا هذا صابون تاع الغسيل اليدين خاطر خلاص لي كي جاوني ضياف وكاع. شرا لي ثاني هذا صابون تاع واسمو صابون تاع الطرف شغل يجي هكاكين، وهذا javel gel. موراها خياتي واش رحت درت؟ رحت شمخت الحميصه. راكم عارفين خلاص لي الحميصه، قلت لكم اللوبيا ثاني شمخت الحميصه كما راكم تشوفوا خياتي. شمخت اللوبيا ثاني البيضة، قلت بالك غدوه على اليوم راه السبت، غدوه الحد زعما قلت نديرها وخلاص، لا كتب ربي لا كتب ربي. يا خياتي هنا راني حطيت الفطور بسم الله ما شاء الله. موراها قلت ندير موسكوتشو في هذا ال moule. هايا درت له الورق الطهي، لازم ديري له ورق الطهي، تخدمي مسكوتشو عادي تاع حبه بيض اللي موالفه نخدمها. تسمى واش درت؟ شوفوا كوني نمشي بال manteau، ما تضحكوش خياتي، البرد راه عندنا كارثة. حبه بيض، كاس غير ربع سكر، كاس غير ربع زيت. شوفوا انا ندير كلش على ضربه ومن بعد نخلط، وكاس غير ربع زيت وكاس حليب. هايا دوك تشوفوني، وكاس حليب، حليب عادي من كيما يقول لك عادي، ومن بعد نخلطو عادي ب la fouet. خلط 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 كيما ديك تاع الهنوده، خلط. هاي خلطتها مليحة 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 ب la fouet كيما راكم تشوفوا خياتي. موراها خياتي كيما راكم تشوفوا درت زوج خمارة، خاطر هذا ال moule راه كبيرة، ودرت زوج كيسان ونص تاع فرينه. دوك الفرينة انت على حساب، لا شتيها تشرب اللهم بارك، الا شتيها كيما يقول لك ما تشربش هذيك هي، كل واحد والفرينه تاعو. كي تشوفي تشكل لك numéro 8 في العجينة صاي. ومن بعد فرغتها في ال moule. هاهي كيما موالفه، ياكم موالفه ندير انا هذه المسكوتشو تاع حبه بيض. ومن بعد ديري بالموس هذه الطريقة باش تتساوى، اخبطي ال moule تاعنا تاعك وديريها في ال cuisinière طيب. شوفوا خياتي للامانة ما كملتها لكمش لاخاطر كان جاني الوالد تاعي سما قطعتها، سما ما وريتلكمش كيفاه وجدت. موراها رحت غسلت الماعن. هذا نص الكاطو كنت خدمت به نص، كنت خدمت به وحده تشيز كيك ثما كانت شرات لي سلفتي هذاك ال moule اللي درت لها حاله عليه، شريته ب 65000. قلت لها كون شريتي بدون زيت ولا رحتي شريتي لي moule؟ قالت لي حطمتي لي المشاعر تاعي، تفرج وراهي تسمع فيا هذه. موراها خياتي هذاك اللي بقى قلت لكم خليته، قلت ندير واحد الاخر ثم يوروه في الياغورت وكاع يديروه بال yaourt nature، ما نعرف الا جاب لي الزوج. موراها خياتي شوفوا رحت خدمت هذه غراتا في الليل، درت غير غراتا بطاطا. ها يا خياتي درت غراتا بطاطا simple، خو بطاطا فورتها، البصل كنت درتو تحت ال moule، ومن بعد درت لها ال fromage، les épices ما ثاني les épices ما خلاصوا لي تقريبا، تسمى لازم لي دوكا شهر كما يقول لك خلي على ربي وخلاص. ها يا خياتي دوكا نفرغ هذاك البيض، فرغو كاع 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 على قصدي معناتها دوكا كي تدخل الشهر هذه، كي تدخل القفان دراهم القفان نشري بها الاخرى، نشري بها les épices. هنا هاي التشيز كيك هذيك اللي درتها في الاخير. واش نقول لكم خياتي، شكرا على المشاهدة وما تنساوش تفعيل الجرس.